بدون الاردن، الاردن بلا. okay، احنا فاصل خلاص، احنا ما نعرف اني off air ولا on air. سمعت بدون الاردن، سمعت لتكون. نعم؟ تقول لا. سمعت بدون. تكون سمعت بدون الأردن. لا لا، من اللحظة دي كنا ما بدون الأردن احنا سوريا. سوريا بشكل. البحرين ركزت عليها كثير، عندك عقد انت. بس ممتاز. طلعت لي كل عقدك. والله ممتاز والله. والله كل قصصك مع السعودية طلع. بيض صفحة المؤسسة. واسمع كمان أخوك الصغير، بيض صفحة المؤسسة. والله لو قعد 100 سنة ما قالوا كذا. بيض صفحة المؤسسة. هذا أهم شيء. لا بعد احنا هجمناهم، يعني هم نص تعليقاتهم مرضية يعني. قبل ما يصير شيء وين الجزيرة كانوا. وهذا بصير اليوم. يعني الكويتيين اللي ما طالبوا بثورة شغالين علينا. وين التغطية؟ اللي كانوا طول عمرهم هجموا. هلا عم نحكي يعني هي انه طب ليش بتكون فجأة الجزيرة وهناك بتكونش؟ هيك بتمشي الأمور. بس كيف لحد هلا؟ طيب جدا والله. طيب جدا. شباب أبو زايد، أنا ممكن نمدد الوقت شوي. ممكن بالنسبة لكم نمدد الوقت قليلا ولا؟ لأنه بدينا متأخر 7 دقائق. 40 okay خلاص. لا ممتاز. هو هلا 45. باقي 40 دقيقة. ايوه في 45. 45 في. بكفونا على سوريا 40 دقيقة؟ بكفوا. لا okay، اعتقد انه كافي صح. بديت امرك بس ما نبي نفل احنا ندخل المرات الجاية يعني. احنا ما حكيناش عن التدخل الغربي في ليبيا اللي عقد، انا بجيبها بشي وقت. طيب احنا جاهزين اذا اردتم. التدخل الغربي لازم اجيبها بشي وقت. دكتور فضلا الامر، عندك طاولة؟ ابو عمر؟ في طاولة بس لان الكوب طالع 20 ثانية يعني. أهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام في هذا الحوار الخاص مع المفكر العربي الدكتور عزمي بشارة، مدير المركز العربي للأبحاث ودراسة السياسات هنا في الدوحة. حديث على هامش كل هذه.